كرهتها، ما بدي اشوفها، رفضتها. لبنتك؟ لبنتي. إذا ما بدك تشوفيها يعني حكما ما بدك تحمليها. ما حملتها، ليش أنا حملتها؟ لما الممرضة مسكت بنتك وعطتك إياها بغرفة ما عطتني إياها، أبوها يقول لي شوفيها ما أحلاها، طولي بالك، خلص رفضتها دغري، كرهتها. ما بدك إياها؟ لا. ما حطوها على صدرك؟ لا لا لا. رضعتيها؟ لا ما رضعتها. بستيها؟ لا لا لا. شو بستيها؟ ما بدك بنتك؟ لا ما بدي إياها، خدوها شو ما كان، بس ما بدي أشوفها.